Tesla just out with production and delivery numbers for the first quarter, and Phil LeBeau joins us now with this breaking news. Phil. أتصور عندي أخبار مهمة. هاي الأخبار أهم من غيرها لأنه ما نتكلم عن شيء صار قبل أسبوع أو قبل شهر. ما نحكي على شيء ممكن يصير بعد أشهر أو بعد سنين نقول نتوقع له. لا، رح نحكي عن شيء ممكن يصير بعد يوم واحد. رح أحكي لكم، بس خلي أول شيء نروح الفاصل صغير من راعي القناة. تعرفون يعني ما أحب أقول وين تستثمرون وشو كنت تستثمرون وش قد تستثمرون. أنا يجمع معلومات وأتكلم عنها، أعطيكم يعني فكرة وأنتوا تقررون اللي تسووا بعد ما تجمعون معلوماتكم. يعني أعطيكم بداية الخيط. رجاء نشوفوا الحلقة كاملة لأنه ممكن بيها يعني عدة محاور، كل واحدة تعطيكم فكرة حتى تعرفون شلون تبحثون. مو تسمعون كلمتين وتروحون رأسا تشترون وتبيعون. لا، ركزوا. الحلقة السابقة موضوع البيتكوين كان صار له 3-4 أيام، وأنا كنت يعني أبحث عنه يعني التفاصيل على مود أعطي المعلومات مضبوطة قبل ما أتكلم عنها. بس بعد نزول الحلقة العملات الرقمية كلها صعدت. Deliveries for Tesla in the first quarter far exceeding expectations. The company delivering just under 185,000 vehicles. Now remember, that's not just in the United States, that's worldwide. هذا يقول أرقام تسلا للسيارات المسلمة بالربع الأول من هاي السنة كانت أكبر من المتوقع. يعني كانوا الخبراء متوقعين بحدود 170,000 سيارة تقريبا، بس تسلا سلمت 184,000 سيارة بالربع الأول من هالسنة. هذه السيارات اللي سلمت يعني كانت كل أنحاء العالم، مو بس أمريكا. لما تقارن هاي الأرقام نسبتها تكون 109% أكثر من أرقام العام السابق. ومثل ما قلنا يعني ما كانوا متوقعين هاي الأرقام، يعني تجاوزت التوقعات. بس تعرفون شنو الجميل بالموضوع؟ الحلو بالموضوع أنه إعلان الأرقام إجا يوم الجمعة، والأسواق مال الأسهم راح تفتح يوم الاثنين، يعني بكرة باكر. معناها شنو؟ انتوا احكوا. The overwhelming majority of these vehicles, the Model 3 and the Model Y, they don't break it down by country in terms of how many were delivered in the US, how many in China, or how many in a region like Europe. طيب هنا يقول انه ما معروف شلون توزع السيارات، وين باعوا هالسيارات اكثر، بس معظم هالسيارات كانت الموديل 3 وموديل واي المرغوبة جدا. الموديل واي مرغوبة جدا بالصين، يعني بيعت هناك هواية. زين، لما نجي نشوف الموضوع ونريد نفكر نشتري نبيع، لازم نباع الموضوع من هواية محاور مثل ما قلنا. فخلي أعطيكم أمثلة. مثلا نجي للخبراء. Cathie Wood's ARK Invest Management said over the weekend that it expects Tesla stock to hit $3,000 not long from now by 2025. That's obviously up from where it's at right now. كاثي وود قبل أسبوع أو أسبوعين تقريبا توقعت سهم تسلا الحالي يوصل $3,000 خلال 3 سنين 4 سنين. كاثي وود سبق يعني توقعت سهم تسلا يوصل $4,000، وصار هذا الشيء لأنه يعني إذا حطينا بالحساب موضوع تقسيم السهم إلى 5 أسهم، فوصلت 800 يعني ما يعادل $4,000. وإحنا نعرف إنه كاثي وود عندها نظرة جيدة لهاي الأمور، وشركتها آرك إنفست من أنجح الشركات مال الاستثمار. زين، تسلا شوفت أرقام فوق المتوقع بالنسبة يعني الربع الأول بالنسبة للمبيعات التسليم السيارات، بس ما شوفون توقعاتهم للسنة. حاليا متوقعين يبيعون 831,000 سيارة. إذا حققوا هذا يكون جيد، إذا ما حققوا يكون غير جيد، إذا عبروه بعد يمكم. زين، عندنا موضوع الشيب السيمي كوندكتور اللي تكلمنا عنه بهاي الحلقة. هاي المعالجات مفقودة من السوق صار فترة طويلة. مثلا شركة نيو اللي بالصين هي أيضا شركة سيارات، من أكبر شركات إنتاج السيارات الكهربائية.
بالصين. شركة نيو وقفوا إنتاجهم، سدوا معاملهم، لأنه ما عندهم معالجات، ما عندهم هذا السيمي كوندكتور تشيب، ما عندهم يحطوها بالسيارات. فلما سدوا معاملهم سهمهم نزل بشكل يعني كبير بعد هذا الخبر. زين، بالنسبة لشركة تسلا ممكن تصير بهم هاي المشكلة؟ هم أكيد عندهم، بس عندهم ما يكفي من التشيبس لنهاية السنة؟ عندهم مخزون أو ما عندهم مخزون؟ ما نعرف هاي المعلومات. أو مثلا عندنا سوق الصين هي الأكبر لتسلا، بس الحكومة الصينية قبل فترة منعت الموظفين الحكوميين من شراء سيارات تسلا، لأن يخافون إذا بيها يعني تكنولوجيا ممكن تستعمل للتجسس. ففكر بيها، هل هذا يعني ممكن يكون بتأثير على مبيعاتهم بالصين؟ And as we move into level 4, where you can really take your hands off the wheel pretty reliably on these vehicles, Tesla's really in a key position from a data collection perspective on training their AI systems. بالمقابل اكو اشياء ايجابيه، انه تسلا وتجارب القياده بدون سائق تجيب نتائج كلش ممتازه، وهذا ممكن يقلل الخوف من عندها، ولانه هي رائده بهذا المجال هذا لصالحها. ماكو شركات عندها هذه التكنولوجيا، هذا فقط في مجال السيارات، بس تسلا مو بس سيارات. This is no longer about cars. Cars are a manifestation, but solar panels are as well, power walls are as well. هذا كمان بالهاتيا، آسف إذا ما لفظت اسمه صحيح، اسمه كله صعب، بس هذا ملياردير اسمه سريلانكي كندي ومستثمر، يقول إنه السيارات هي جزء من تسلا، بس يقول تسلا هي شركة طاقة، توليد طاقة متجددة. وتكلمنا عن هذا الموضوع أيضا بهاي الحلقة. يعني شركة تسلا أكبر من موضوع سيارات فقط. أيضا من ناحية أخرى تسلا ممكن أي وقت تعلن عن موديلات سيارات جديدة، منها السيارة $25,000 أيضا تكلمنا عليها بهاي الحلقة، اللي متوقعيها بالصين يشتغلون عليها، عندهم معمل بشنغهاي. أيضا عندنا سيارات بطريقة البيك اب مالتهم، عندهم مثل الشاحنات. ممكن أي وقت يعني يقولون إنه السيارات هاي حتبدي تتوفر موعد معين، وهذا يأثر على السهم طبعا. بس حسب كاثي وود إذا صار السهم $3,000 إحنا بدنا نتكلم عن شركة قيمتها السوقية يعني توصل $3 تريليون. هذا رقم خيالي. هاي بعض الأفكار، بعض العوامل ممكن تأثر، بس طبعا إذا نحكي بكل شيء يعني وقت الحلقة ما راح يكفي، فأعطيكم الخيط وانتو دوروا. أنا البارحة لما كان البيتكوين $58,000 قلت خلاص ما يصعد بعد أكثر هالأيام، ننتظر ينزل، على مود إذا نزل يمكن نشتريه. وراء بكم ساعة صديقي العزيز ياسر دز لي هاي رسالة صوتية: باع البيتكوين وين، وشوف الإثيريوم وين، شوف أنا شو وقت قلت لك راح يصعد. يبا وصل البيتكوين تقريبا $60,000 باعوا. احنا لازم دائما نتحمل مسؤولية قراراتنا، ولازم ما نندم، ولازم تفكر انه دائما اكو فرص جديدة، كل دقيقة تمر اكو انواع الفرص تجي وتروح، فنهائيا لا تندم على فد قرار اتخذته وطلع غلط، لان الفرص جاية.